الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. اللهم يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا أحد يا فرد يا صمد، يا أحد يا فرد يا صمد. اللهم باسمك الأعظم الذي سميت به نفسك، اشف مرضانا واشف أمتك يا سمين. اللهم إني أعلم أنك تسمعني من فوق 7 سماوات، وما طلب لك إلا طلب جديد. يا رب العالمين، سميت نفسك الرحمن الرحيم، وأنت أرحم الراحمين، فاللهم اشفنا شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشف يمك الصغيرة شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انظر لقلب أم حملتها 9 أشهر ثم وضعتها ثم ربتها، اللهم انظر لقلبها واسخف عليها، فأنت الرحمن الرحيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يا ذا الجود والسعة، يا غني يا حميد يا مليك، أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بالقرآن العظيم وبمحمد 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 صلى الله عليه وسلم، أنزل بركاتك وشفاءك على أمتك الصغيرة يا سمين. اللهم اشفها شفاء تاما لا يغادر سقما، واجعلها اللهم من عبادك الصالحين، واربط على قلبها، واجعلها من المجاهدين في سبيلك بالقول والفعل، لا إله إلا أنت سبحانك، تخرج الحي من
من الميت وتخرج الميت من الحي. لا إله إلا أنت سبحانك ما أعظم شانك. تباركت ربي وتعاليت. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم أنت الشافي، لا شافي غيرك، سلمنا أمرنا إليك، لا نستطيع إلا أن ندعوك يا ربي فاستجب لنا. اللهم إنا لا نملك من أمرنا شيئا، اللهم أنت المليك الملك القادر، لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك، تباركت وتعاليت يا مجيد يا مجيد يا عزيز يا عزيز يا عزيز معزك، يا رحمن يا رحيم، يا ملك يا قدوس، يا سلام يا مؤمن يا مهيمن، يا عزيز يا جبار يا متكبر، تباركت أسماؤك الحسنى، لا إله إلا أنت. اشفي أمتك الضعيفة واشفيها شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انزع عنها الضر كما نزعته عن عبدك أيوب. اللهم كما نصرت أنبياءك كلهم، نوح وإبراهيم وموسى وأيوب ويونس وعيسى ويحيى ومحمد، يا ربي انزع الضر ونصب الشيطان عن هذه الأمة الصغيرة، واجعلها يا ربي بصحة جيدة، وأيدها بنصرك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إننا لا نملك من أمرنا شيئا، فإنا سلمنا أمرنا إليك، وإنا أميين إليك، نتبعك ونتبع رسولك، ولا نغير ولا نبتدع. سبحانك لا إله إلا أنت، تباركت وتعاليت. سبحانك لا إله إلا أنت، إن كنا من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن لله وإنا إليه راجعون، إن لله وإنا إليه راجعون، إن لله وإنا إليه راجعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.